مرحبا بك على Espérance-Tunis.net. اول مقابله لالياس بالوان الترجي كانت ضد النجم وكانت مع هزيمه. واحد فرحان اللي هو تقبل معنا زي النادي الرياضي التونسي. عملنا اللي علينا، قدمنا مباراة أكثر من ممتازة اليوم. على غالب عكستنا الكرة. ان شاء الله الجاي خير، وان شاء الله نفرحوا جمهور الترجي في اقرب فرصة ان شاء الله. شفنا الياس على اليمين، على اليسار، يشوط في الكفرونات. حب الياس يحط البصمة نتاعو من الماتش الاولاني. والله حبيت نعطي ما عندي، معناها الماتش شوية الاول وفرحان، وان شاء الله واحد يعطي الفلوس ان شاء الله ونعدي saison ان شاء الله باهيه السنة. شكرا.